مرحبا، صباح الخير. أهلين حياتي، صباح الورد. كيفك حبيبتي؟ تمام منيحة الحمد لله. كل يوم بتصبح بصوتك بكون يومي حلو. تسلم لي، لك الله يخلي لي إياك وما يحرمني منك، أصلا أنا من دونك ولا شيء. حبيبتي أنا جاي خبرك شي، بس بتمنى تكوني جاهزة. خير حبيبي، شو صاير؟ عن جد فاجأتني، احكي خوفتني. بدي اجي انا واهلي واتقدم لك واطلب ايدك على سنة الله ورسوله. عن جد عم تحكي ولا عم تمزح؟ لا حياتي ما عم امزح، والدليل اليوم المساء بدي اجي واطلب ايدك. واخيرا والله فرحت وحاسة حالي اني بحلم وتحقق. يعني موافقة؟ لك اكيد موافقة، من زمان وانا عم بستنى هاللحظة، حاسة حالي بحلم وهالحلم تحقق وطايرة من الفرحة. حبيبتي انا وعدتك انك تكوني الي الي وبس، وهي انا وفيت بوعدي الك. بحبك كتير وبموت عليك. وانا كمان بموت عليك وبعشقك. يلا اليوم المساء بتكوني جاهزة؟ حاضر حياتي ولا يهمك. يلا bye، ديري بالك على حالك. bye حبيبي، وانت كمان.